أسعد الله مساءكم بكل خير مشاهدينا الأفاضل. أهلا ومرحبا بكم معنا ضمن عدد جديد من برنامج احكي بالون. في عدد اليوم سنتوقف للحديث من طرف شركة ساربول، هل سيضخ دماء جديدة في صفوف لاعبي اتحاد العاصمة؟ لنعالج بدل الحديث عن المشروع الرياضي في الجزائر بين حقيقة الميدان وضغط الشارع، ونتوقف أيضا في الجزء الأخير للحديث عن المديرية الفنية، طبعا ما تعلق بإقصاء المنتخب الوطني لأقل من 20 سنة، ما هي الأسباب وما هي المسببات وما هو الخلل في كل ذلك. كل هذه المواضيع وأخرى سنناقشها مع ضيوف هذا العدد. في البداية دعوني أرحب وسعيد طبعا بتواجده معنا لأول مرة في برنامج احكي بالون في ظل الأزمة التي طفت للسطح طيلة أسبوع كامل بالمدير الرياضي لاتحاد العاصمة عن طريقها. عنتر، شكرا لك على تلبية الدعوة، سعيد بتواجدك معنا واختيار هذا المنبر للحديث عن عديد المواضيع تهم الجماهير اتحاد العاصمة. السلام عليكم وشكرا لكم للدعوة. شكرا لك عن طريقها. كما يحضر معنا أيضا المدير الفني الوطني السيد عامر الشفيق. طبعا نواكب الحدث في كل مرة من خلال برنامج احكي بالون. عامر الشفيق، شكرا لك على تلبية الدعوة وتلبية دعوتنا في ظل الحديث الذي كثر خلال الأيام الأخيرة على إقصاء المنتخب الوطني لأقل من 20 سنة. شكرا لكم، شكرا على الدعوة ومساء الخير أخوة المتفرجين، وإن شاء الله نكونوا في المستوى حسن ظنكم لإجابة على كل الأسئلة إن شاء الله. شكرا لك. كما يحضر معنا أيضا المحلل والمدرب الصريح بجرأته، الذي أيضا كانت له تجربة في تدريب المنتخب الوطني للفئات الشبانية، والذي ترك بصمته في بعد استقالته في جمعية عامة آنذاك، في حديث طبعا وفي خطاب بقي للتاريخ ما تعلق عندما قال بأن الفئات الشبانية لن تتأهل ولن تتطور رغم مرور عن استقالته آنذاك. مساء الخير كمال، درت مقدمة تاع رقم 10 على كل حال. مساء الخير الله يجزيك ولكافة المتفرجين، وإن شاء الله نديروا حصة في المستوى ونكونوا إيجابيين إن شاء الله. إن شاء الله. احكي بالون، البداية باتحاد العاصمة والبداية بالحدث والبداية بما حدث طيلة هذا الأسبوع ما تعلق بالمدير الرياضي عن طريقها. بعد مرور 4 جولات تعالت الأصوات، وقع في أخطاء. سنعود الحديث طبعا ما تعلق بالمستقبل، مستقبل الرجل مع الاتحاد، ما تعلق بالأخطاء التي وقع فيها عن طريقها في البداية أسبوع صعب بعد الهزيمة ضد أولمبي المدية. كيف عاش عن طريقها المدير الرياضي لاتحاد العاصمة هذا الأسبوع؟ صح، الأسبوع هذا اللي فات ما كانش سهل. بعد المباراة اللي لعبناها ضد مدية والخسارة، يعني تاع الأمور تصعب والضغوطات. بصح عم بالي حتى باللي كي تعود خدام في نادي كما اتحاد الجزائر، عم بالك باللي كاين ضغط تاع الأنصار. واليوم من حقهم الأنصار من حقهم يغضبوا. اليوم كي تشوف الكلاسمون ماهوش كلاسمون اللي يفرح، ماهوش كلاسمون اللي كنا نستناو فيه. ونفهم حتى من رئيس النادي كي يطلب مني يعني لي غيزون تاع لا كريس سبورتيف، الاسباب تاع هذه النتائج السلبيه اللي رانا فيها. نجاوب في الموضوع هذا. وكما قلت انت، الاسبوع ما كانش سهل، خاصه كي تقيس الشخص. هذه هي الحاجه اللي تضرك، حاجه كي تقعد في وسط الميدان وكي تبدا تكذب وتكثر يعني في لي مونطون اللي ما كاينش. يعني اللاعب جابوه بهذا قيمه. البارح كانت صفحه تاع زملائكم في شين دو تلفزيون ونهضروا على لي مونطون اللي هذوك. نحيي بالمناسبه زميل رضوان بوحديكا اللي كانوا لي فغي مونطون هذيك اللي ذكروها امس. بعاد على الشيء اللي سمعناهم. عندهم شهرين وحنا نسمعوا فيهم لهذم هذه الاشياء اللي يزون بارتيسيبي. للناس تستنى الفريق هذا، ونعاود نقولها درك. انا احسن حاجه الواحد يشوف المستقبل. انا عم بالي باللي كاين امور
ممكن غلطت انا فيهم، وخاصه الحاجه الاولى اللي كنا نهضروا عليها قبل، ما كنتش انا جافي با كي نقولوا بالعربيه سوز استيمي، j'ai sous-estimé un peu le fait peut-être d'avoir quelques anciens joueurs ou des dirigeants importants qui font une direction aussi assez élargie pour l'environnement du football. Ça c'est assez important dans les déplacements, dans le soutien à l'équipe. Quand je fais mon autocritique, il y en a aussi les libérations, peut-être qu'il y a tel ou tel joueur qui aurait pu rester et qui n'est pas resté. راجل كيما مفتاح peut-être que كان هو بالاكسبيرونس تاعو ينجم يعاون ليكيب هذه. دونك هذو كاع وبتات دي جوار اللي جاو مازالوا ماهمش في المستوى، مازالوا في المستوى اللي نستناو فيهم. جيد. حول هذه النقطة نطرح بكل صراحة، هل الأخطاء اللي وقعت فيها بكل صراحة من خلال حديثك في البداية عن مشروع رياضي مع الاتحاد يمتد ل3 سنوات، هل وقعت في اخطاء في تسريحات بعض اللاعبين تحدثت عليهم انت منذ قليل، ام انك ذهبت ضحيه حمله خليني نقول لك كانت مدبره منذ هزيمه كاس السوبر ضد شباب بلوزداد بكل صراحه؟ لا، الحمله فيها الحمله فيها الحمله باينه، الحمله فيها. بس حضرك انا ما بغيتش انا ما نهربش، قال لي ما نغطيش الشمس بالغربال، نروح للتيران الواقع سي كاينه اون ايكيب ماهيش قاعده تقدم في المستوى اللي نستناو فيه كل، و اوني في الترتيبه اللي ما حناش نستناو فيها. صحيت. ما عجبتناش وماهيش عاجبه الانصار، وعليا انا درك نخمم وعلاه رانا هنا. هذه هي الحاجه اللي تهمني انا. ممكن في الريكروتمون صح كاين الحاجه اللي نقولها هنا عن بالهم بها اللاعبين، خصوصا المغتربين. حتى جبت اسماء مغموره مع ربما الحارس قندوز من ساتيتيان في هذا الامر هذا او بندير. انا لاعبين كل تاع الفريق درك ما همش في المستوى، كل مجموعه ماهيش في المستوى، مش يعني لي جوار اللي جايين من فرنسا ولا اللاعبين اللي هنا عن بالهم بهذه، عن بالهم باللي كل نتحملوا الان المسؤوليه نتحملها انا، ما كانش مشكل نتحملها، واللاعبين عن بالهم اللي لازم يكونوا في المستوى، مش لي انا ولا لرئيس النادي، لي كولور تاع لو كلوب، باسكو لي كولور تاع لو كلوب هذوم غاليين على الناس، و لو كلوب عنده تاريخ ومروا عليه لاعبين كبار، دونك لازم هما يكونوا في المستوى هذا، ثم حنا نتحملوا كل المسؤوليه. بس على الطريقه هذه كي نهضروا على المشروع الرياضي، هذه الكلمه تاع مشروع رياضي ولاتها وقالنا مشروع رياضي، لا، كل حاجه في بلاصتها. احنا كاين الفريق الاول، بتكون فيها النتائج، اتحاد العاصمه اللي فيه ضغوطات على النتائج، وعن بالنا باللي الاتحاد العاصمه يلعب على الالقاب، عن بالنا بها. انا عمري لا قلت اتحاد العاصمه ما يلعبش على الالقاب، بصح درك ولينا في ازمه وين كلش يجي المشروع الرياضي. المشروع الرياضي عنده بلاصتو مازال عنده بلاصتو في اتحاد الجزائر، وما حناش درك راح انا نرجع على هضرتي اللي هضرتها من 3 شهور قبل. صحيت. كاين حوايج بلاك فيهم اخطاء، وهذا نتحملهم ونجربوا نبدلوهم باش نبدلوا حتى الوجه تاع ليكيب تاعنا. بصح ما راناش دركا انا نقول لك الشيء اللي درتو كاع مش مليح، كاين حوايج درتهم مليح وكاين حوايج مش مليح وقعت فيهم تريد تصحيح يكون. بس حنا مانيش من الشخصيه تاعي باش نقول لك درك من بعد 4 ولا مباراه ولا 5 نخلي البلاصه. جيد، سأعود لك عن طريق انا احب تدوير الحوار في مثل هكذا النقاشات. مراد وردي المحلل والمدرب بكل صراحه، في السابق عندما تكون نتائج سلبيه كبش الفداء هو المدرب، يا اما اقاله المدرب يا اما اجباره على الاستقاله. اليوم الموضه الجديده يعني الضغط لتنحيه المدير الرياضي. عن اي مشروع اليوم نتحدث في كره القدم الجزائريه بكل صراحه مراد وردي، في ظل هذه التكتلات وفي ظل خلينا نقول لك هذه الحمله التي لم تكن بارئه تماما رغم الاداء المتواضع لتشكيله الاتحاد ورغم النتائج السلبيه. لا بارئه ولا أنا ما نقدروش ندخلوا في اشياء اللي بالك ما نعلموهاش. المؤكد هو ان في الجزائر
المشروع الرياضي ما لازمش ما تخلطوا مع الفريق الأول. اليوم الاتحادية الجزائرية لكرة القدم جابت واحد الحاجة إيجابية، وين قالت باللي دارت بين الفئات الشبانية والفريق الأول اون كونفونسيون، معناتها أعطت مهمة للسي اس ا باش هي اللي تباشر في عملية بناء وتنظيم الفريق من ناحيه الفئات الشبانيه. عطات الفئات الشبانيه للكلوب سبورتيف اماتور. اليوم عنتر يحيى اللي فيكتيم دي ريزولتا دو ليكيب في بدايه الموسم. نعم، لان الكلام نتاعو انا قلت ماشي كي راهو امامي، كلامه كلام منطقي، يلي للاسف هو ما يعرفش المحيط الكروي الجزائري بمشروع طموح. كان من المفروض كمان لكن اصطدم بواقع مر ومرير مرة. نعم، ان مسؤولي المؤسسه اليوم، مسؤولي المؤسسه لازم كان يكونوا كذلك تحطهم امام الامر الواقع. اليوم عندما نروح نجيب واحد لازم نحضر له الارضيه، والارضيه نحضرها له من كل جوانب. نعم، انا نظن الغلطه هي كانت تجيب عنتر يحيى وقال دير المشروع الرياضي حنايا يقتصر ليوم الجمعه، من جمعه الى جمعه. وقلت انت كلمه، نعم. قلت كلمه تبقى للتاريخ. نعم. انه اليوم عندنا فرق ما عندناش نوادي على شكل الزمالك والاهلي والترجي. سأعود اليك مراد وردي، سأعود اليك. نشارك ايضا عامر شفيق المدير الفني الوطني. قلنا في السابق المدرب هو اللي يحصد النتائج السلبيه بالاقاله والاستقاله. اليوم للعجب المدير الرياضي الذي ياتي بمشروع من اجل تنفيذه على ارض الواقع من خلال مده 3 سنوات. تعليقك اليوم حول هذا الاشكال، حول هذا الضغط بكل صراحه سيد عامر شفيق؟ حقيقه يعني شيء مو جديد علينا بالنسبه لهذه الظاهره اللي موجوده في الجزائر، وين اليوم نقدر نقول في الجزائر ما عندناش ثقافه المشروع او مفهوم المشروع والانتظار. لانه اليوم عدو المشروع وش هو؟ نتائج. هو الوقت، هو اعطاء الوقت. احنا اليوم مثلا عنتر يحيى، حتى احنا في الاتحاد الجزائري جبنا مشاريع والناس بدات بانتقادات هدامه، يعني ما فيش الناس ما فهموش كما قال السيد وردي مراد. لازم نفرق ما بين المشروع تاع فريق والنتائج الفوريه بالنسبه للاكابر والمرحله الانتقاليه. لانه اليوم الاتحاد العاصمه نظن انها تعيش مرحله انتقاليه أكيد. مع وجود عنتر يعني لازم الناس تصبر، لانه نظن انه النتائج حتكون ان شاء الله عن قريب. جيد. فيه ممكن مشكل تاع تأقلم لاعبين جدد مع اللاعبين المحليين، يعني نظن عن قريب جدا انه الاتحاد العاصمه راح ينهض ويحقق نتائج ايجابيه. جيد. طبعا عن طريق نعود لاختيارك للمدرب اللي تم اقالته بسبب اللي نعرفوه طبعا بعد لقاء كاس السوبر، والاستعانه بتيري فروجي اللي عنده تجربه مع اتحاد العاصمه. هل اختيار تيري فروجي كان بالاجماع ام من طرفك انت انه تيري فروجي هو الذي يليق بهذه المرحله ما تعلق بظروف خليني نقول لك المتشنجه اللي يعيشها فريق اتحاد العاصمه من خلال النتائج السلبيه؟ كنا في وقت يعني في الفتره هذه ما عندناش ديجا بدات لا سيزون، بدات الدوري بدا، وانا انا حطيت فيها تيري فروجي لا ليست، حطيت فيها لي 4 كانوا جزائريين، كانوا مدربين جزائريين كانوا و على فان خيرنا تيري فروجي. تيري فروجي يعرف ليكيب، صح، يعرفها ليكيب، ساهم في التتويج، يعرفها ليكيب. نقول ما يعرفهمش كل باسكو كاينين لاعبين جدد، يعرف لونفيرونمون، يعرف لونفيرونمون دو سما، يعرف با مال دو جوار اللي كانوا عنده اللي كانوا عليلات بن حموده، دي جون اللي كانوا كودري زماموش شيتا، هادو اللي كانوا معاه. دونك يعرف با مال زواري، يعرف با مال فريق معروفين عنده. دونك كيما قلت الان انت يعني لينمي تاعنا هو الوقت. دونك جيب مدرب، لا سيزون لا ديجا ديماري، بوغ اسيي دو غاني دو طون قلنا نجيبوا مدرب اللي يعرف لونفيرونمون اوسي تاع لوسما. هذه سي كوم سا سا سي ديسيني. كان لك اجتماع مع المسؤول الاول على شركه السربور تجديد الثقه بصالح اجتماع عن طريقها. تعطينا لي كرون زاكس يعني اكبر يعني الاجتماع هذا ما كانش غير على تدعيم لاعبين القدامى، كان على لي سوليسيون بور لا كريز، الحلول تاع لا كريز هذه، كيفاش نخرجوا من لا كريز. انت واش قصد الحلول؟ وشنو السبب تاع اون دي سوليسيون؟ يعني درك كي تشوف ميم لو ريكروتمون il est remis en question.
لو ريكروتمون انا في نظري ما ينجمش يدار باغ اون سول بيرسون. المره هذه دو لو كوفيد كنت انا في فرنسا ان كونفينمون، كنت بعيد لي ليبيراسيون تجيب لاعبين جدد. انا ماذا بيا تكون اون سيلول وين نخيروا مع بعض سور لي بروفيل دي جوار اللي ينجموا ينجحوا في لوسما، باسكو كاين دي جوار اللي ينجموا ينجحوا، كاين دي جوار اللي ما ينجموش عندهم د لا كاليتي وينجموا ما ينجحوش. دونك هذه جو لي ريمي اون كيستيون. دونك سي سكو جي بروبوزي، هضرنا مع البريزيدون. دونك اون اون تران نشوفوا quels joueurs peuvent apporter un plus يعني بشخصيه تاعهم. ancien joueur. هل لازم يكون لا ميم جينيراسيون لو ميم بروفيل معاك ميم نيفو، ولا تشوف لازم واحد اللي تقدر تكون كيفاش نقول لك كان جو بونس يا دي زيليمون الديسكور بيناتكم لازم يكون تكامل ما بين عندك اسماء بكل صراحه. ما عنديش اسماء، عندي جي دي بونسي مي كاين سكي امبورطون. سمعنا باسماء مثلا محمد حمدود، سمعنا بحسين اشيو، سمعنا باسماء من هنا وهناك حول تدعيم الفريق بهذ اللاعبين. حسين رحيم انا حسين اشيو نعرفه لعبت معاه في المنتخب، وعم بالي بلي حسين عنده خبره على الكره الجزائريه، على لو جوور انترناسيونال. ما عندي حتى مشكل يعني في ان نهار يكون حسين اشيو في ورقه الاختيار ليك ولا المجمع ولا خير لاعبين قدامى؟ نخيروا مع بعض ان شاء الله. مع بعض. وكي تعاود تقول ولا حمدود ولا قلت مثلا عطيت الاسماء اللي تبداو من هنا وهناك، انا لا ازكي حتى اسماء للامانه فقط. الان يعني كي تشوف لي كريتير لازم يكونوا لا كونفيونس، لا كومبيتونس، وباللي الواحد يجي باش يزيد. كنا نهضروا عليها قبيل، يزيد يكون ان جوار يزيد ان بلوس. وانا في الاول باش هذه انا ما بغيتش ندير الفيد كما يقولوا، يدير الفيد اوتور دو لوي. نو سي كو جي في افيك سكو جي تروفي. واش لقيت؟ والناس اتهمتك في البدايه، قال لك عن طريق كي جا قالوا ما سقطا واحد معايا وعمل بوحده وخذ القرارات وحده واستخدم اللاعبين وحده. ممكن غلطه مني انا، معليش ان كنت كي نجي نتكلم ممكن مع انسان كيما حسين اشيو اللي عرفته ونافي اون فري ريلاسيون، ونقول له حسين سي كومون لونفيرونمون. سا سي بوسيبل، جوري بو فير سا. انت وقعت في هذا الخطا انك ما تكلمتش وما سقسيتش ما سقسيتش باسكو جيتي دون لو ريكروتمون لي ليبيراسيون وكلش. جوري دو بروندر لو طون. كنت في الوقت هذاك بصح بعد ركع ترامبو بين الفيلم والور تشوف بزاف الحوايج كون درت هيك كون درت. انا سكي ما امبورت درك كيفاش نخرجوا من لا سيتواسيون هذه، باسكو هذا سي ان اليمون. اللاعبين القدامى سي ان اليمون. العوده للبلوغين، العوده للبلوغين كنت انت يعني شخصيا. العوده للبلوغين لازمه. انا جيت بفكره تاع خدمه، بصح ماهيش فكره تاع خدمه اللي راح تتم دائما كيما هيك. صحيت. نجم حتى انا نتعلم، نقول لك نتعلم ليه بالانفيرونمون، نتعلم كيفاش تخمم الناس. شوف هو ماهوش عيب وماهوش خطا انه الانسان يصحح المسار تاعو ولا الافكار تاعو، باسكو دون شاك بروجي يا توجور دي ستاسيون ديفالواسيون. اليوم الحمد لله شخصتوا الاتحاد العاصمه فريق كبير، فريق عنده عادات، عنده تقاليد، واي فريق كبير يعيش هذه المراحل. اكيد يعيش هذه المراحل هذو. انا نظن كي تشخصوا المشكل الحقيقي نتاع الفريق، الانطلاقه حتكون فوريه بالنسبه لاتحاد العاصمه. نجي غير الموضوع هذا. هضرنا انا ما نفرقش، انا ما نفرقش بين اللاعب اللي جاي من فرنسا واللاعب اللي يجي من هنا. واش قلت الان؟ قلت كل ما همش في المستوى، كل لازم يعاودوا يخموا، يعاود يراجع اموره، يرجع يشوف كيفاش راني نلعب. كل حنا سنعود الى كل هذا. سنعود معك وايضا مع مراد وردي وعامر شفيق، لكن بعد هذا الفاصل نعود بعد نواصل الحديث ما تعلق بتجديد الثقه في عنتر يحيى كمدير رياضي لاتحاد العاصمه. من جديد نحييكم في الجزء الثاني من برنامج احكي بالون. الحديث لا زال مستمرا متواصلا حول اتحاد العاصمه. شيء جميل مراد وردي ان يقف المدير الرياضي عند اخطاء وقع فيها ما تعلق عدم مشاورته بمحيط الاتحاد، باللاعبين، بالاستخدامات، بما يدور في فلك محيط هذه الكره المهترئه اللي تقول انت في كل مره كمحلل. هل الوقوف اليوم عند الاخطاء هو دواء لايجاد الحل
لفريق الاتحاد العاصمه متعلقه بالنتائج؟ الوقوف هذا يقدر ما يعطيش نتائج على كل حال. كيف مراد؟ لا يقدر ما يعطيش نتائج، لان اليوم المشكل الكبير وبديناه اليوم ما عندناش نوادي رياضيه خدات زمام الامور، زمام الفريق على بالك. راح المسؤولين اللي فاتوا وجاو مسؤولين جدد. المفروض سيربور هي اللي لازم تعرف حقيقه وحيثيات الفريق في كل جوانبه، وسيربور هي اللي من المفروض كانت تلقى ديزانترلوكيتور. الفريق هذا لازم يبقى له اللب نتاعو. حنايا للاسف نهار يروحوا الناس يروحوا كاع وما نلقاو حتى واحد مع من نتكلم. اليوم لو كان الفريق عرف كيفاش يدير لو دياغنوستيك جينيرال، تما يخمم على عنتر يحيى ولا يخمم على عمرو شفيق ولا يخمم على واحد اخر. قالوا من بعد اون ايتودي لو بروفيل، اون رامين با ان بروفيل سون كونيتر سكيل يا دودون et sans connaître un peu ce qui tourne autour du club. جبناه وقلنا له هاك دبر راسك وانت درك واش هو يقول لك مالك جي بي ليرور دو نو با كونسلتي، ماشي انت اللي كنت كونسلتي. انت جايب ان بروجي وهما يقولوا لك واش رانا حابين. انا عندي الدراهم، انا اللي حبيت نبني دار جايب الارشيتكت قال يا خويا هام الدراهم هاو التراب هاي لا سوبرفيسي هو واش تبني لي. اليوم نورمالمون لي جون كي دوفي بروندر لو كلوب ان دوفي با لو بروندر، ما كانوش يدوه الا من الناحيه التقنيه ولكن يدوه من كل الجوانب، لان اليوم كره القدم الجزائريه تلعب اكثر خارج الميدان اكثر منها داخل الميدان. ولذا اليوم راك تلاحظ راك تشوف باللي ورانا نشاهد l'effectif تاع l'USMA il n'est pas mal, hein. Je ne sais pas, il faut pas faire dans la précipitation. انا رايي الشخصي من البعيد عندهم بين احسن لاعبين. il n'est pas mal. انا شفتوا البريمي ماتش كون سيربي بصح يا اون بريسيون comment dirais-je de l'attente tout de suite. C'est-à-dire l'USMA c'est vrai que c'est un club à titre نحبوا les jeunes dans tout ce qui tourne comme infrastructure وكذا ce qui manque chez nous وتقاليد من اجل لعب الالقاب. فريق اتحاد العاصمه فريق الالقاب ولكن للاسف الالقاب مع الضغط هذا والتغييرات والانتظار الفوري والسريع هذا ما راحش يخدم. ولذا نقول باللي faut faire très attention quant à la suite. Il faut faire très attention quant à la suite. On a déjà eu pas mal de changements. Je pense que là aussi c'est نظرة على le mercato تاع الصيف اللي فات que j'aurais pu faire moins de changements. S'il y a des retouches à faire, on les fera à tête reposée. يعني كل l'expérience تاع 3 شهور اللي فاتوا هنا. 3 شهور ل 4 شهور اللي فاتوا وشفت شوية كيفاش صار الأمور. Comment dire, je serai très combatif pour l'avenir et pour redresser la barre. Des joueurs قال لك pour باش تدعم وكذا قال لك لا il faut faire très attention aussi. ماشي l'important c'est un joueur là. ماشي l'important c'est un joueur. Tu as cité là, il faut dedans. Et on peut pas ramener tout le monde. اليوم on fait un choix 1 ou 2 لازم يكونوا فيه لي كريتير باسكو لو كان ما يكونوش فيه لي كريتير لا كورديناسيون تاع مراد اتون يكون عندك مراد لا كورديناسيون ما بين ثلاثه مراد لازم يكون لا كورديناسيون. نعم هذا هو المشكل عندنا. احنا اليوم رانا نجيبوا بدون شرعيه. صحيت بدون شرعيه. انا نقول لك الناس تتكلم على الشرعيه اليوم بدون نجيبوا لا خاطرش هذا بالك يسكت لي شويه الغاشي. لا هل تتوفر فيه شروط؟ الشروط اللي يقبلها البريزيدون ولا يقبلها الماناجر تاع نجيبوا شخص باش يسكت الغاشي انا ما نبغيهاش. الانسان اللي يقبل باش يجي الانسان اللي يقبل باش يجي غير باش تسكت الغاشي صافي كومبليكي باش تخدم معاه. وهذه ما نديروهاش. هذه درك حنا اون فا ميت لي كريتير اون بلاس ا بارتير دو كريتير يجي اسم الشخص. الله فيك ça doit être comme ça. Et c'est comme ça qu'on va établir. On va établir des critères. Pour être juste. Il faut qu'on soit juste. Le slogan de l'USMA c'est unis nous sommes. Mais la famille de l'USMA aujourd'hui elle n'est pas unie. Et mon message moi que je dois passer c'est que les hommes ils passent dans les clubs. Et moi aussi. Mais qu'on essaye d'unir cette famille autour du club. أكد أنه في انقسامات اليوم عنتر بكل صراحة. Moi c'est mon ressenti. عنتر أكد أنه في انقسامات اليوم بكل صراحة. كان انقسامات اليوم. حسيتها. نهضروا كونتريرمون سيرتان كلوب عندهم كمل فكرة. انت تهضر على التاريخ تاع اليوسما، التاريخ دو اليوسما وي دو توجور. نهضر انا على الفترة اللي شفتها. ما نهضرش على قبل انا. نهضر على الفترة. أنا ماذا بيا peu importe les supporters d'un côté من un autre côté tout le monde, surtout dans la situation اللي رانا فيها هذه, d'être derrière le club pour qu'on sorte de cette situation
ان شاء الله ان شاء الله هذه هي الحاجه المهمه. جيد. فو فريمون كي اون يونيتي. نجي لك عامر شفيق المدير الفني الوطني. طبعا مهمتكم هي طبعا تكوين المدربين. طبعا سنعود للحديث ما يتعلق بالجزء المتعلق بالمدير الفنيه. هل على المستوى الاتحادي والمدير الفنيه نحن بحاجه اليوم لتكوين مدراء رياضيين؟ لانه عن طريق في الكواليس لما كنا نتحدث قال لك انا عندي شهاده كمدير رياضي يعني في المانجمنت. قال لك انا اليوم ما درتش شهاده في التدريب لكي اكون مدير رياضي. اليوم في الجزائر للاسف فيه محاباه باش نديروا هذا ماناجر جينيرال وهذا ديريكتور سبورتيف، لا شهادات عليا في هذا المجال، لا في لا جيستون، لا في التسيير، لا في لا شيء من هذه الاشياء موجوده اليوم في المنظومه الكرويه. هل نحن بحاجه اليوم كمكتب فيدرالي للتفكير في نقطه متعلقه بتكوين اطارات في المانجمنت كلاعبين سابقين مثلا؟ كمال يعني في الحصه اللي درناها مع بعضنا اخر حصه وكان سؤال تاع حميدشي وين ونحييه بالمناسبه. تكلمنا على مشروع وضع تكوين بالنسبه للمانجمنت الرياضي، لانه اليوم الكره الجزائريه محتاجه لناس اللي تعرف تسير هذه الانديه. العمل اللي يقوم بها عن طريق ماهوش عمل تاع مدرب، هو اليوم جاء على مشروع على تسيير فريق، كيف يوصل الفريق الى الاهداف نتاعو. المدرب عنده عمل اخر، عمل فني نتائج تكوين الى اخره. على كل حال موضوع اخر الاجتماعات اللي قمنا بها مع الاتحاد الفرنسي، لانه فيه مشروع تاع امضاء اتفاقيه ما بين المديريه الفنيه الجزائريه والفرنسيه، وين حيكونوا فيه عده مشاريع منها المانجمنت الرياضي، لانه اليوم فرنسا كذلك هي مثال في الجانب هذا. ليموج معروفه على كل حال في هذا المجال، وان شاء الله راح نضاعن قريب، لانه كذلك من الاشياء المهمه اللي راح نقوم بها هي التكوين تاع فورماسيون دي فورماتور، تكوين المكونين. جيد. عن طريق انت في البدايه قلت لنا لما جيت قالوا لك طلبوا لك لا عندك ليسونس كاف ا ولا كاف بي باش تكون متوجه للدكه. حول هذه النقطه انت قلت لنا انا تكونت في مجال المانجمنت. نعم قلتها قبيل باللي انا كي طلبوا عليا الدبلوم لي دو ديبلوم تاعي، ويعني ما قبلوهمش باللي انا لازم يكون عندي كاف ا كاف بي كاف سي بصح، لان ما تعني بالتدريب يعني من المفروض ما يسالوش على شهاده المدرب. شكون؟ الاداره. لا مش الاداره، لا الاتحاديه. pour enregistrer dans la plateforme parce que dans la plateforme Pro Match pour m'enregistrer dans la plateforme Pro Match de la Ligue professionnelle ما كانش la fenêtre pour un directeur sportif. كان entraîneur DTS préparateur physique. La démarche, la Ligue ne nous a pas accepté. Mais là c'est un point important, pour la Ligue professionnelle d'ouvrir une fenêtre justement pour enregistrer. Ça peut servir à d'autres personnes. Bien sûr, pour enregistrer Parce que moi, on n'a pas pu enregistrer au départ le contrat. On n'a pas pu enregistrer ma licence avec mon diplôme. Donc il a fallu trouver une autre... طبعا نعود لاتحاد العاصمه. عنتر كان اجتماع اول مع المدير العام لشركه ساربور، كان في حديث حول اقالتك من منصبك، خصوصا ما يتعلق ببعض المنابر الاعلاميه عبر منصات التواصل الاجتماعي في الفيسبوك. كان ضغط كبير، ستتم اقاله عن طريقها من منصبه، سيتم انزاله للرديف. فذاك لو مومون عنتر بكل صراحه واش كنت تخمم بكل صراحه؟ واش كنت نخمم؟ باش نقول لك الوقت هذا كان سهل نكذب عليك. سي دي مومون تري ديفيسيل سا، سي دي واش صرا كل شيء تحكي لنا عنها؟ لا سي دي مومون ديفيسيل، بس لا سول شوز اللي نقول لك باللي انا اوكان مومون هضرنا يعني على ان ديبار. انا مني انا من دو مون كوتي il était hors de question نروح en étant avant dernier من لوسما. ما كلمتش عليها اصلا. انا ما نروحش ونخلي لوسما avant dernière au bout de 4 mois. Donc j'ai fait ce que j'avais à faire. درت الشيء اللي كنا عليا نديرو، وما نجمش انا درك لازم نحسن الوضعيه هذه، لازم نحسنها كما يجي الحال، لازم نحسنها. كانوا البعض يقول لك عنده كونترا بيطون وراه طالب كاع كامل الاموال تاع 3 سنوات وحط الفريق اون شونطاج. واش تقدر ترجع لهذا؟ هذاك شفت انسان شخص كان هنا هنا الكونترا تاعي، شوف يعني شيء. ومن بعد الناس هذه تهضر لك على التسيير وتهضر لازم الواحد يكون عنده aussi مستوى كي يهضر على حاجه اللي يكون يعرفها صح، ميم يعرف عقد انسان 100% ولا يا ان دروا شو ان دروا دو ريزيرف. صحيت. سوف
سوف سي لانتونسيون تاعك حاجه اخرى، سوف سي تو النيه تاعك باغي تدي الانسان يخمم حاجه اخرى. عنتر اليوم كانت لا ريبريز، عدم تنقلك بكل صراحه الى قسنطينه، ايضا كان في حديث ان منعوك انك تنتقل الى قسنطينه، هل تكذب هذا الخبر؟ درك ولا كانت عندك مهمه اخرى؟ انا لا ميسيون elle commence à partir d'hier. La réunion مع رئيس النادي سيد عاشور جلول et les solutions à trouver. صحيح. انا مانيش هنا باش قبل نحكي لك على l'union de tout le monde autour de la mission هذه. كيفاش صرات هذه وصرات هذه، pour moi c'est du passé. Ce qui compte c'est نخرج ندخل الان في المستقبل. اليوم كانت لا ريبريز تاع اللاعبين، واش كان الديسكور تاعك؟ هل تغيرت نبره عن طريق في الديسكور مع اللاعبين بكل صراحه؟ اللاعبين انا اللاعبين قلت لهم انا نتحمل مسؤوليتي والضغط عشت به ونعيش به، بصح درك ما اللاعبين لازم يكونوا، تكلمنا عليها قبل، لازم يكونوا في المستوى تاع النادي هذا. تكلمت معهم اليوم صبحت اليوم؟ تكلمت معهم اليوم باللي هذه هي الكلام pour pas rentrer dans les détails que juste c'est important. Mais aujourd'hui c'est important la communication parce que la communication parce qu'elle est problème il ne se résout que par la communication. إذا بالتي تواصل. كمل يا حبيبي شنو المرض وردي؟ لا قلت لك انا هضرت معهم باش نقول لهم باللي on doit rester unis. Le problème il est pas في هذا الشخص ولا هذا الشخص، que l'équipe faut qu'elle reste unie. C'est tout le monde qui est conscient. Et il faut tous se remettre en cause et être plus performants. Parce que اليوم c'est pas normal d'être au classement اللي رانا فيه. امر غير عادي. العوده الى بولوغين، واش الهدف منها؟ على لي ريبير تاع اللاعبين نهضروا باش يكون احتكاك بينهم وبين الانصار، باش يعرفوا قيمه هذا الفريق بالفعل انه فيه انصار يطالبون. سي تري امبورطون هذه. باسكو درك في الليشخا راك وحدك، راك عايش وحدك تقريب، وكي تروح درك ديبلاسي انت للصاوره تلمسان يبان لك الصح تاع المعيشه اللي راك فيها، بس لازم تعيش. هما يعرفوها خير مني، انا ما جيتش نقول لهم انا كاينين دي جوار في الكلوب يعرفوا ليستوار دو كلوب خير مني انا. سوف كو درك اون فا ريسونتري لي شوز، برك نرجعوا لحوايج بلو سامبل. بكل صراحه سور 5 ماتش يعني نتائج سلبيه للفريق، او 4 ماتش عفوا نتائج 5 ماتش نتائج سلبيه للفريق. واش الشيء اللي وقفت عليه من الناحيه الفنيه تاع الفريق، الروندمون تاع ليكيب؟ البروبليم وين راهو؟ شوف نهضروا الروندمون تاع ليكيب، احنا ملي بدينا لي زونترينمون ما درناش ان ماتش اميكال مع ليكيب او كومبلي. جيد. مباراه وديه ما درناهاش مع ليكيب كومبلي. جامي لعبنا مع ليكيب تيب وتشوف افيك لي le contexte actuel c'est difficile. جامي جبنا عكستكم الكورونا، الاصابه تاع اللاعبين، تو اي فينيو ميم طون، كلش جا مع بعض كلش. ومن بعد ليكيب سي ان équilibre, l'équilibre il est fragile هذا l'équilibre. La pression, un mauvais résultat, le joueur, un engrenage, le joueur il perd confiance et روح تجري انت من بعد aura la confiance, aura le bon résultat. اليوم on est dans cette situation là. Donc l'analyse on l'a fait où il y a tous ces éléments plus le rendement où on attend plus de tout le monde. Ça fait qu'on est à cette place au classement. شو أنا نظن أولويات الفريق هي إذا كان باش جاء على من أجل المشروع اليوم خرج عن الإطار على كل حال، لأن النتائج تاع الفريق الأول ما خلاتوش بالك وما راحش تخليه يكون يعمل بارتياح. ولكذا نقول المهمة الأولى والسريعة هي إعادة الفريق للسكة الحقيقية، لأن اتحاد العاصمة الفرضية أنه تقريبا مع القاطرة الأمامية للبطولة الوطنية. ولكن المؤكد هو أن المسؤولين على رأس الفريق، ونقول كذلك للمشجعين وللمحيطين على هذا الفريق، اليوم الحمد لله اتحاد العاصمة عندها شركة. اليوم كاين فرق كل نهار وهي تتكلم وتحلل باش كش ما يجيبوا لها كش ما يبعثوا لها. اليوم لافونتاج تاع اليوسما سي دافوار سيت انتربريز. انا نظن باللي التعامل الجدي تاع كل الناس الى حقيقه يحبوا هذا الفريق انهم يلتفوا وراء هذا المكسب باش ما يخليوهش يضيع. كرة القدم اليوم تدي بطولة وغدوة ما تديهاش. انا نظن الاولوية هي الرجوع للنتائج، ماشي للبطولة، الرجوع للنتائج والاهتمام
للمشروع انا نظن عنده افكار ايجابيه، خصوصا مراد وردي. تشوف هذا الجمهور فريمون يصنع فرجه جد رائعه. عندهم جمهور اتحاد العاصمه علامه مسجله في كره القدم الجزائريه. نقدرهم بزاف لان عندهم ولا اروع جمهور الاتحاد جماهيري ولا اروع. عطري عندك اضافه تقريبا نجي نطرح لك سؤال. كي تشوف الانصار تلاقيت معاهم، كي تشوف السوبورتير يهضر معاك تشوف باللي مضرور. نعم كاين ناس يهضروا معاك هذوك هما اللي فلوس تحشم والله تحشم. ما نهضرش على الناس اللي الاخرين بصح هذو الناس اللي يحبوا صح لي فغي سوبورتير ايزون اون دولور اون فغي دولور كي يهضر معاك تصوحها باللي مضرور صح. هذو صح حنا لازم نخرجوا من لي ريزولتا سبورتيف نيجاتيف هذه لو بلو تو بوسيبل. سا سي فيتال. طبعا عن طريق ما تعلق الان بكل صراحه على بالي هذا سؤال محرج وصعب شويه نوعا ما. هل راك تشوف باللي كاين انقسامات في صفوف اللاعبين وانت كلاعب دولي سابق لاعب في لونيفو في المستوى العالي شعرت انه فيه تخاذل من بعض اللاعبين ما يلعبوش بحراره بكل صراحه؟ انا شخصيا كاعلامي شاهدت مباراه الاتحاد نشاهد لاعبين يعني ماهمشي هذا الميساج ماهمش يمدوا المطلوب منهم بكل صراحه. يعني الناس انت كصحافي ولا الانصار ولا يخموا في حوايج. انا عندي ثقه في لي جوار، عندي ثقه في لو ستاف، والشيء اللي كان عندي باش نقول لهم قلته لهم في وجههم. بصح ما نخممش من الناحيه هذه. واش هو لازم كل واحد يكون في المستوى، كل واحد سورتو كل واحد يرفع النيفو تاعو. تجديد الثقه واش تعني لك عنتر بكل صراحه؟ يعني انا كي تكلمنا ديريكتومون على لافنير، هضرنا على مشروع هو البنيان، لا كونستركسيون دو سونتر دونترينمون. سي تري امبورطون. سي سا، هذا هو الحاجه. هذه كي تهضر على مشروع، هذا مشروع تربح ماتش ولا تخسر ماتش هذا يديروا سا ديبون elle dépend plus du résultat. هذا هو لو بلو غران بروبليم. أنا جايك. هذا لا كونستركسيون دو سونتر تاع عين بنيان، لا ريهابيليتاسيون لا كونستركسيون دو سيركل، هذوم سي دي زيليمون تاع بور لي سوبورتير. هذوم ان هيريتاج اللي يقعدوا لهم. انا نجي ونروح ويجي نوت ديريكتور سبورتيف ويجي ان بريزيدون. سكي كونت سي كو تو لو موند سونيس اوتور دو كلوب بور كونستروير ان هيريتاج. وانا جو سوي كونسيون بلي لي ريزولتا سبورتيف هما لا لوكوموتيف. لا لوكوموتيف سي ليكيب بروميير. اني معاك. وكي نهضروا على مشروع ما راحش يتبدل المشروع تاع التكوين، ما يتبدلش pour faciliter l'intégration de l'équipe première. واش هو la vision de l'équipe première et le recrutement, il va être fait pour que cette équipe elle soit forte aux attentes des supporters sur l'équipe première. Ça, on va le faire. Et s'il y a des retouches à faire lors du prochain mercato, on le fera comme il faut pour être à la hauteur des attentes des supporters. C'est بأحسن لاعبين يعني في الميركاتو. Inch'Allah, quand on va voir on a vu les besoins. On travaille dès hier. عندك اسماء في راسك على الطاوله بكل صراحه؟ قبل ما الاسماء يا دي بروفيل اللي نخدموا عليهم اللي نخدموا عليهم. انت تشوف اليوم لان تشوف كاين نقائص. مش نقول لك ناس في الدفاع ولا في وسط الميدان، في وسط الميدان في الهجوم. اون افون ديرني ما نجمش نقول لك صحيت ما كانش نقائص. سي اون رياليتي هذه، سي ان كونستا، سي اون رياليتي. Maintenant, faut qu'il y ait des changements. Faut que la performance des joueurs elle soit complètement différente. Et nous derrière on va voir aussi comment améliorer l'équipe. Mais la formation, on en a besoin, mais les résultats de l'équipe première, c'est eux qui vont nous permettre de travailler à la base. الحديث مع عنتر يحيى شيق وممتع، والرجل يؤكد للمرة الألف بأنه سيراجع حساباته ما تعلق بالأخطاء التي وقع فيها. في الجزء الثالث سنتوقف طبعا للحديث ما تعلق بالمشروع الرياضي طبعا في 10 دقائق الأولى بين الحقيقة وضغط الشارع، لنعالج هذا الحديث عن موضوع أيضا مهم متعلق بالتكوين وبالمنتخبات الشبانية وبالمديرية الفنية. من جديد نحييكم في الجزء الثالث من عمر برنامج احكي بالون. الحديث الآن ما تعلق بالمشروع الرياضي في الجزائر بين حقيقة الميدان وضغط الشارع. نستمع لبعض آراء رؤساء بعض الفرق الذين يتحدثون هل يوجد بالفعل مشروع في الجزائر؟ طبعا نتحدث عن المشروع الرياضي. كما قلت حقيقة كان بزاف في البداية يجي واحد يقول لك أنا غادي ندير ورا بروغرام تاعي وندير. هي
بصح مي سا ديبون دي فوا كاين شي رؤساء يغلطوا يكبروا بزاف لو بروغرام تاعهم حتى ما يطيقوش يديروه. الغلطه اللي عندنا حنا الرؤساء ما نقول كاع ما هنا، الغلطه اللي عندنا نشوفوا كثر لي ريزولطا وننسوا لي زانفستيسمون. نورمالمون كنت ما نخموش بصح لا بريسيون تاع لي سيبورتور ثاني اللي حسن عاونهم ثاني هما يبغوا ليكيب تاعهم تكون هي الاولى، تكون هي تربح، تكون دير كيما هكذا. المشروع الرياضي بصفه عامه لاي نادي رياضي عنده معطيات كما يقولوا يتأسس او اسس يتبنى عليها. من بين الاساسيات هو الكارني تشارج تاع المشروع هذا. مراكز تدريب، هل في الجزائر كاين فريق عنده مركز تدريب؟ ما كانش ولا فريق عنده مركز تدريب. باه يكون هناك مشروع رياضي لاي فريق لازم له قاعده صحيحه. نشكر جمال دايب وايضا ياسين نقاس اللي جمعوا لنا ورصدوا لنا طبعا هذه الانطباعات طبعا ما تعلق بالمشروع الرياضي. مراد وردي تتحدث كثيرا بالفعل ان ما فيش اليوم مشروع رياضي في ظل ضغط النتائج وضغط الشارع، خلينا نقول لك هو الذي يتحكم اليوم في مصير اي فريق. هل نحن بحاجه اليوم مراد وردي انه الفيدراليه او الرابطه دير كل فريق تعطي له تروفي وتعطي له في نهايه الموسم كاع تعطي لهم تيتر ولا تعطي لهم كاع لي كوب دارجيري بكل صراحه؟ لا، ولكن المؤكد هو اغلبيه المسؤولين تاعنا على راس الفرق يتغنوا بالمشاريع، ولكن في الحقيقه ما شكيتش واحد فيهم ما يبدا، لان اليوم كاع يستناو واش تجيب لهم الدوله. ما عندناش سونتر، ما عندناش كذا وكذا، بصح ولكن الرؤيه نتاعهم راهي رؤيه ضيقه اسبوعيه. صح انا ما نلومهمش، لان ضغط النتائج هي اللي اثرت كثيرا على عدم تنبيه ولا عدم اخذ بالاولويات هذا المشروع. صح. هي للاسف الناس كاع تروح فير ليكيبسيونير، اون اوبلي ترو سوفون، ننساو باللي عندنا فئات شبانيه، ننساو باللي كره القدم تطويرها هي الامكانيات والوسائل. يقدر عليك اي مدرب ما تعطيلوش لي كونديسيون دو ريوسيت ان بو با ريوسير. يكذب عليك، رانا نشوفوا مدربين يروح لتشيلسي سي با لوي كي في تشيلسي، مي تشيلسي كي في لونترينور. يكذب عليك، يخرج كاين دي زونترينور يخرجوا من كرون كلوب يروحوا ام بتي كلوب، ما تزيدش تعرف هذاك لونترينور. ولذا اقول اليوم الاتحاديه نعاود نكرر، لان في البدايه نتاعنا تكلمت على السياسه. دارت حاجه، دارت اون كونفونسيون مهمه، ولكن اليوم كذلك صراعات بين الشركه والسياسه رانا نشوفوه كل يوم. براتيكمون كاين دي سوسيتي حابين يديو كذلك يساكابار دي بيان دو سياسه. اليوم باش ما يكونش فيه تجاوزات وما يكونش فيه كما يقول لك المسير يعيش ضغط النتائج. اليوم لا سيسيون بين لي كاتيجوري جون مع ليكيب سونيور اي موجوده ديريير لا كونفونسيون. علينا اذا حقيقه نتغنى بالمشروع ان نبدا نبني مع الكونساي سبورتيف لو سي اس ا، تعطي له موندا بار لي كاتيجوري جون، لان ما لازمش يكون فيه تخبطات بين مراد. خلي عنطر معك نقاش هو الكبير، بصح اداريا كيعود اداريا نهضره كيعود اون سيسيون بين لو سي اس ا اي ليكيب بروفيسيونيل، سي بوسيبل، بصح سي ان دونجي باسكو ابخي كيل اي لا باسريل سبورتيف. اسمح لي نكمل. كيل اي لا باسريل سبورتيف بين لو جون تاع لي 21 كيفاش يروح l'équipe A, parce que ça peut devenir problématique à partir du moment où il y a des intérêts. Oui, on parle toujours de la même chose. Qui dirige le club sportif amateur? Qui dirige sur le moment le club sportif professionnel? Pourquoi je parle de ça? Parce que je l'ai vécu. C'est important. Je l'ai vécu, moi je l'ai vécu en tant que joueur et en tant que dirigeant. أنا نريبوندي له تو سويت. هذا هو اللي ما عرفتوش عن طرف الياسمة ولا فهذا اللي ما تعرفوش. اليوم لي كلوب نتاعنا ça veut pas dire qu'il faut qu'il y ait un club à deux têtes. Un club a une seule tête. Mais aujourd'hui, il faut qu'une tête s'occupe carrément des jeunes, parce que la tête, l'Ilfouq, elle s'oublie trop souvent derrière les résultats du vendredi. Oui, c'est pour cela que l'Youm, nous avons nos spécificités. L'Youm, réellement, nous avons des clubs, des entreprises clubs, l'Youm.
راني فاهمك. كاس كيل فون رونتري كوم يلا ما السالاريير اللي راه تخرج ما تريكوبيريهاش كاع. راني فاهمك. اليوم يفو تروفي ان تيران بارابور ا اون سيتوياسيون. راني فاهمك. بور لو مومون اون اتوندون كو ديريير لو سي اس ا عندها الطون باش دير لك سونتر دو فورماسيون te بروتيج لي جون اني با اكولي بار لو ريزولتا دو فوندردي. هذا هو المهم، هذا سكون ريشيرش باسكو حنا سي ديفيرون شي نو، سي ديفيرون شي نو. ميم صح راني معاك، سي ديفيرون شي نو. C'est différent chez nous. On a vécu mais ça il y a des grands modèles qui ont réussi. Il y a des grands modèles qui ont réussi. Pourquoi vouloir inventer? Et ça, il faut les prendre dans tout leur contexte. Il faut les prendre. Je prends le contexte اللي قلت لك اللي انا كنت بالك ما نعرفوش exactement وقاعد نشوف فيه ونعيش فيه. معليش. On fait avec une partie du contexte. Mais pas au détriment aussi. Oui. Pas au détriment de la progression sportive. La progression sportive du jeune. لا شوف نستعمل عامر شفيق نستعمل عامر شفيق عفوا باسكو دوك المشكل وراه دوك قال لك لا تيت بونسونت دو كلوب. Ok. Et aussi la relation et la relation président. Oui. Et même le manager du club, le DTS du club. Parce que pour moi, sur le plan technique, si on parle de projet, le DTS, parce que là aussi, je peux dire qu'à la DTN, notre projet, qu'on avait prévu de le mettre en place dès cette année, bon, malheureusement, il y a le Covid qui a fait qu'on n'a pas encore entamé ce projet-là, c'est de mettre un cahier de charge pour imposer à ces DTS de suivre un petit peu la politique et la philosophie de la DTN. Parce que maintenant, le constat amer qu'on est en train de constater, c'est comment amener le jeune qui a été formé dans le club pour qu'il joue en équipe première. Oui. Parce qu'en Algérie, maintenant, on ne fait plus confiance. Le jeune à 20 ans, la logique, c'est un senior. Si on prend l'exemple et on revient, نرجعوا l'équipe المنتخب الوطني كي تشوف الفريق الوطني تاع 20 سنة لاعبوا اثنين يلعبوا في الفريق الأول. عكس الفرق اللي المنتخبات اللي لعبنا الاخرى معاهم. باسكو كي يقول لك اون ايكيب هنا درك كي تشوف الشامبيونات تاعنا l'équipe qui est mature c'est l'équipe qui a 30 ans de moyenne d'âge. Mais la maturité, elle n'a pas besoin d'atteindre 30 ans. Tu peux ne pas l'atteindre à 30 ans. À 17 ans, on peut. Le CSA, 17 سنة تلعب senior. Pourquoi je dis moi عشتو en tant que joueur et en tant que dirigeant en France. Quand il y a des conflits d'intérêts entre les amateurs et les professionnels. Les jeunes, ils en pâtissent. Donc c'est pour ça que je dis en théorie, elles sont magnifiques. Mais en pratique, pour les gens qui vont les vivre, elles vont être très compliquées à mettre en place. Donc moi, je ne travaille pas sur ce projet, donc je ne sais pas. Je dis juste humblement que mettre d'un côté le club amateur et se dire le club amateur, il gère les jeunes, ou maintenant avec l'équipe professionnelle. C'est... Non, dans la politique générale, il faut diviser les tâches. قبيله سي جباري قال لك الناس قاعد تحوس على النتائج الفوريه ما نقدروش. اليوم ما تقدرش il faut trouver un moyen parce que اليوم il faut faire la politique des situations. Il faut pas faire une politique هكذايا imposée ولا importée. اليوم nous avons nos spécificités. نزيد نقول لك est-ce que c'est correct aujourd'hui chaque année les clubs تاعنا changent à 70% de leur effectif? Est-ce que c'est ça le football? Est-ce que c'est ça le football? Non, mais ça, là, on passe d'un sujet à l'autre. Non, si réellement, on a donné la chance à des jeunes qui devaient peut-être être demain en équipe senior. Si on voyait ça, les présidents, كل عام, ils vont faire leur marché. والله ما على بالو إلا عنده un bon jeune ولا ما عندوش. Et c'est l'une des raisons qu'il faut aujourd'hui distinguer dans le club lui-même. Mais rester toujours dans la même option et dans la même politique. عنتر بكل صراحه عندك نظره على الفئه الشبان اتحاد العاصمه فريق الامل فريق الرديف بكل صراحه؟ عندي نظره. اليوم ينتقدوا فريق الرديف يقول لك ماهوش حق نتائج ايجابيه، هل تشوف فيه لاعبين عندهم مستوى اللي يسمح لهم باش يكونوا في الاكابر؟ شوف هذه غلطه. الرديف ماهوش حقق نتائج ايجابيه. هذا خطا. نطالبوا اليوم فئه الشبان بتحقيق النتائج. كي تستنى درك تشوف عندنا احنا 9 لاعبين زايدين في 2002 اللي يدربوا مع اقل من 19 سنه اقل من 19 سنه اللي يدربوا مع لي يو 21. جيد. هذم ممكن ما همش واجدين باش يحققوا نتائج الان مع لي يو 21. كون بغينا نلعبوا ونكونوا في لي بروميير رول جيب كو دي بروميير اني سينيور دي ديرنيير اني
ريزيرف هذاك تجيب اون ايكيب كامله الماتش تاعك كاني لا يعني نقول يعني باش tu mets les chances de ton côté قادر ما تربحش بس الان سي اون بوليتيك نهضروا على لي جون سي على لي جون خلينا من الفريق الاول si tu veux promouvoir les jeunes et faire en sorte qu'ils progressent tu es obligé de surclasser les meilleurs تاعك les meilleurs U19 تحطهم en U21 ou les meilleurs U17 تحطهم en U19 هذه سي et ça va les faire progresser mais aujourd'hui nous النظره اللي عندي مع لو ديريكتور de la formation عندنا on a des échanges réguliers وحنا تنضرينا من لو فيت كو لي جون ما رجعوش كاع للتدريبات سنعود الى كل هذا عنتر يحيى في الموضوع المخصص طبعا للمنتخب الوطني لأقل من 20 سنة. المديرية الفنية الوطنية أي دور وأي استراتيجية للنهوض بمنظومة كرة القدم الجزائرية؟ تقرير أسامة دحمون. إقصاء وإخفاق آخر يضاف لإخفاقات أخرى متتالية عرفتها الفئات الشبانية منذ سنوات. لا المشاريع التكوينية ولا المديريات الفنية ولا حتى المراكز التكوينية التي يتغنى بها مسؤولو المنظومة الكروية الجزائرية استطاعت أن تعيد البريق لهذه الفئة التي لم تستطع مواكبة منتخبات ليست بالقوية ولا بالضعيفة. إقصاء المنتخب الوطني لأقل من 20 سنة جاء ليطرح عديد التساؤلات. من المسؤول عن هذا الإخفاق؟ هل الاتحادية الجزائرية التي وفرت الإمكانيات؟ أم المديرية الفنية التي ربما لم تحسن الاختيار في اسم الناخب الذي يقود هذه الكتيبة؟ أم المشكل في الأندية التي لم تكون لاعبين في المستوى؟ أم أن اختيار اللاعبين كان وفق مصالح شخصية وضغوطات فوقية؟ وبين هذا وذاك يبقى الإخفاق مسؤولية الجميع وكل الأطراف الفاعلة في منظومة كرة القدم الجزائرية. وهو كذلك كتابة هذا التقرير الرائع، كتابة طبعا وليد رئيسي وقراءة رائعة لأسامة دحمون. سيد عامر شفيق، تابعت التقرير فيه تساؤلات، تحدثنا في البداية عن إخفاق وإقصاء آخر وطرحنا تساؤلات عدة. الحديث اليوم بكل صراحة سؤالي لك، كيف تقيم مردود المنتخب الوطني لأقل من 20 سنة الذي لم يسجل ولا هدف وتلقى 3 أهداف، تعادل في مباراة وانهزم في مباراتين، هدف فقط وانهزم في مباراتين. المدير الفني الوطني بكل صراحة المسؤول الأول مباشر على هذه الفئات، كيف يقيم هذا الإقصاء بكل صراحة؟ والله شوف، بدون لغة دبلوماسية، لا بدون لغة منطقية. الله يجازيك، شكرا جزيلا. وبكل شفافية. صعيب انت حقيقة نجيه عليه بروتيجتي بها. تفضل عم شفيق. اليوم صراحة يعني عندما نقيم نتائج المنتخب الوطني العام والخاص، يعرف أنه أقصينا من هذه الدورة اللي نقول كانت مرة علينا، ولكن الظروف أنا نقول ما كانتش في صالح هذا المنتخب. الظروف اللي ظروف التنظيم، ظروف التحضير أولا اللي كانت التحضير كان متأخر، والناس كل تعرف وين كان الفرق المنتخبات اللي كانوا يلعبوا ضدنا كانوا في تحضير دائم، زائد ذلك غياب المباراة الدولية، وين بعد ما كنت نتبع في المنتخبات اللي لعبنا ضدهم، آخر فريق لعب ما بين 4-5 مقابلات دولية. وهذا ما يبررش الإخفاق، لأنه اليوم لازم نعرف باللي المنتخب تاعنا حتى ولو بدأت تحضيرات متأخرة كان عندنا أمل أنه يحقق، لأنه كان عندنا واحد البصيص من الامل اللي فيه لاعبين يعني اللي كانوا قادرين يجيبوا الاضافه. ضف الى ذلك اللاعبين المغتربين اللي كان املنا فيهم انهم يكونوا كذلك عندهم هذا الاضافه، لانهم في فرنسا ما توقفوش يعني في العمل في المراكز التكوين. ولكن اليوم ان سكري يعني بور لا ريوسيت، يعني بالنجاح، لانه اليوم تو ترافاي تو تروف، تخدم تلقى. احنا اليوم كان نقول العمل كان ناقص. حقيقة الميدان كذلك أثبتت مرة أخرى أنه التكوين في الجزائر التكوين ناقص. اللاعبين تاعنا عندما نقارنهم مع لاعبين آخرين دوليين نعرف قيمة اللاعب الجزائري اللي ماهوش بعيد على كل حال، ولكن
الشيء اللي يخلي الفرق هو التحضير الدائم والاحتكاك. احنا نقول لك عندنا تحضير المناسبات سي صح هذه. ايوه نحضروا في الا عندنا مناسبات نحضروا فيها فقط. انا نقول لك قبل المنافسه ب3 اشهر ب4 اشهر هذه مشكلتنا اليوم في الشبانيه. ظروف المنتخب هذا اقل من 20 سنه حتى اقل من 17 سنه. كوفيد 7 شهور 8 شهور واللاعبين في راحه. حتى الدوره لكن الكوفيد اذا كان على تونس ولا ليبيا ولا المغرب ما توقفوش انا نقول لك يعني ناكد لك انه المنتخب المغربي والمصري والتونسي بقاو على استمرار لانهم عندهم مراكز تاعهم بقاو غالقين على ارواحهم وبقاو يخدموا. المنتخب المغربي عنده فوق 30 تربص 10 مباريات دوليه. بعد الاقصاء عفوا المقاطعه، بعد الاقصاء عامر شفيق المدير الفني الوطني المسؤول الاول المباشر والشيء اللي وقفت عليها اليوم قال اليوم الاقصاء تاع المنتخب الوطني لاقل من 20 سنه اخفاق اخر يضاف لاخفاقات اخرى، والشيء اللي استخلصتوا في اخر المطاف بكل صراحه؟ شوف صراحه هذا الشيء ماهوش جديد على الكره الجزائريه، لانه اليوم بعد تولي المنصب كمدير فني وطني كنت عارف بهذه المشاكل. والمشروع نتاع اللي قدمناه المكتب الفيدرالي هو راهو في بدايته مازال ما انطلقش، لانه المشروع نتاع المدير الفني الوطنيه راهو مع اقل من 15 سنه اللي راهو يترأسها رزقي رمان يقوم بعمل كبير. لانه اليوم هذا الفريق نتاع اقل من 20 سنه هذو لاعبين كانوا موجودين. كانت فيه بطوله تاهيليه للكان، كنا لازم نشارك على كل حال، وكان وضعنا كل الامكانيات باش هذا المنتخب ينجح جيد. ولكن تهب الريح بما لا تشتهي السفن. ولكن اني نقول لك احنا ما نفشلوا ما راح اون فا با بيسي لي برا، ولكن نقول لك المشروع الحقيقي نتاع المديريه هو الفريق الوطني اللي يحضر فيه رمان رزقي مع اي طاهر مراد وصابر، اضافه الى الاكاديميات نتاع ميس مليانه زائد. سنعود لكل هذا. مراد وردي بكل صراحه انا لست مدافعا، ولكن لا يمكن لهم تحميل الفاف كل مسؤوليه اي اقصاء منتخب من المنتخبات الوطنيه. في دينا نشوفوا الامكانات وفرت لهذا المنتخب، من يتحمل المسؤوليه اليوم هو المدير الفني الذي اللي عين طبعا المدربين تاع الفئات. وردي كيف يحلل هذا الاقصاء؟ وكانت عندك تجربه انت مع الفئات الشبانيه المنتخب الوطني في هذه المناسبه. يا ودي شوف على بالك احنا في الجزائر ما عندناش الاكسبرتيز، الناس كاع تعرف. عباك كنا ماذا بيا اختارت في حصص نهار تعرضوا واحد لازم تعطيه وتقدموه الا كان من اهل الاختصاص ولا ماشي من اهل الاختصاص، لان دوك الجيل تاع دركا كاين اللي ما احنا غير اهل الاختصاص مرات في هذا البلاطو باش تكون فيها في علمك. كان مشينا نسمع كذلك الناس تجيب اغراض ماهيش اغراض انتقاميه كرة القدم، ولكن اغراض لخدمه الاشخاص ولخدمه الافراد ولخدمه كذا. شوف احنا اليوم الكره الجزائريه، اسمح لي خليني نتكلم كمال. عندك 3 دقائق اليوم الكره الجزائريه شوف الكره في الجزائر تختلف على الكرات في العالم كلها. كيف؟ اليوم نعول على الفرد اكثر من المجموعه، ولذا في كل مره كاين اخفاقات. ما يخفالكش باللي الفئات الشبانيه هي فئات سنيه، معناتها اليوم يلي كادي دوما يلي جونيور. المهم هو واش رانا حابين حنايا في ظرف وجيز نحب يكون عندنا فريق وطني. انا نظن من المشكل اللي طرا وهنا المدير الفني بالك يصارحني، اون كونستروي با اونيكم لا فورس انديفيدويل elle se construit dans le collectif. قوة الفرد تتبنى على المجموعة، ماهوش الكونترير، ماهوش ميسي il est fort dans le collectif. Et il n'est pas fort dans son équipe nationale en Argentine. يبقى لا فالور انترنسيك اللي لا بصح لي ريزولتا تاع ليكيب تاع الارجنتين ما كانش. معناتها نقول لك باللي اليوم on fait beaucoup dans la précipitation. أنا نهار حبست وقلت سي با كوم سا، ماشي هكذا الاستراتيجية. الناس يقول لك بالك حب يريح، حب يقعد فيها 20 سنة. حنا عطينا راي استقلت وعطيت راي. قلت اليوم إذا كان حبي، ولكن كذلك حسن الاختيار في الناس اللي تجي باش تحكم كذلك شيء مهم. لا كمال خليني لأنه خلوا في فاصل مرات. كمل الفكرة نعود لك اليوم الاختيار كذلك، ولكن الاختيار على من؟
على اساس من؟ على اساس واش اهداف واش رانا حابين. الا حاب اليوم تجيب ليكيب تاع اي 19 دير لها 5 16 16 ما عندهمش لي ماتش اميكو ومن بعد تقول لها روحي تلعبي وكي تخسر تقول لها علاش. انا نظن الناس مازال ما فهمتش. وليده راح لحاجه مهمه وكاين اشياء كثيره تقدر تكون في سنعود اليك مراد وردي. خليني هذه المهمه وشنو هي. قال لك الفريق تاع رزقي رمان اللي اقل 15 الهدف تاعو ماشي باش يلعب كاس افريقيا اقل من 17 لا اعطي له 4 سنوات بار دو سيكل هكذاك اللاعبين اللي تجيبوا. سنعود اليك مراد وردي. وقت زمني سنعود اليك مراد وردي وسناخذ النموذج من عنتريه التي تكون في المدارس النوادي الكبيره سواء في فرنسا او في الانتر دو ميلان سيعطينا كيف يفكرون هنالك ما يتعلق بالتكوين. في الجزء الأخير سيكون شيق وممتع. ابقوا معنا لا تذهبوا بعيدا. من جديد نحييكم في الجزء الأخير من برنامج حكي بالون. الحديث ممتع رفقة ضيوفي هذا العدد. حقيقة استمتع وتمتع بما يقال في كل مواضيع التي تطرقنا إليها. عن طريقها تعليقك أولا على قدوم المدير الفني الوطني رغم خيبة الإقصاء، بعد ربما يحتسب أو يحسب للرجل، وزيد على ذلك أعطينا اليوم المشكل في الفئة الشومانية في المنتخب الوطني أين تكمن مقارنة بمنتخبات أخرى. أنا تبعت لي دوز انترفونسيون الآن ونجم يعني أولا نقول الشفيق on se connaît aussi نقول لك c'est courageux de sa part de venir aujourd'hui défendre on va dire un bilan alors que il est récent dans une direction technique nationale et donc je lui souhaite vraiment Inch'Allah que le projet va pouvoir continuer et va se lancer parce que d'après ce que j'ai compris il n'a pas encore commencé. Mais là où je rejoins notre ami, c'est que la construction d'une génération, elle ne se fait pas en 4 matchs, en 5 matchs. Il y a un suivi. Liana me dit la parole, comment on a été formé, comment se forment il y a un travail de la fédération et un travail des clubs. Et quand on prend une génération, on peut effectuer un suivi dans leur club, que ce soit في فرنسا ولا يلعبوا في l'Europe ولا يلعبوا في أي بلاصة ولا يلعبوا هنا. Mais qu'on suive des générations sur du moyen long terme. Parce que la fédération, le projet تاع la fédération حاجة و le projet تاع الكلوب حاجة أخرى. هادو كي تهضر لي الآن على تاع les 15 ans. هادو les meilleurs نجم تتبعهم كما قال لك الآن تمد 4 سنين. Parce que mais à 15 ans mec je fais une logique de résultat. تكون بالك في une logique de résultat à 20 ans. Même la progression, tu as 15 ans. Tu n'es pas en train de lui inculquer la gagne tout de suite. جيد عنتر يحيى. نقول لك عامر شباب بكل صراحة حول هذا الإقصاء انتقادات طالتكم حول استخدام لاعبين مغتربين قال لهم لا يكون المستوى الكبير من جهة، وقال لك كيف يتم التجديد في مدرب معك احتراماتنا السيد الصبر يبقى عندنا كفاءة من الكفاءات في التدريب بتلقى بهذه الفئات، يعني مدرب أخفق مع أقل من 17 سنة تسند له مهام فريق أقل من 20 سنة وزيد يخفق. تعليقك لأنك المسؤول الأول المباشر تعين هؤلاء المدربين. شوف يعني بالنسبة للاعبين المغتربين المحليين هم جزائريين على كل واحد عنده الحق باش يتقمص الألوان الوطنية. المستوى تاعهم ماهوش ولكن شوف الانتقادات يعني أنا الشيء اللي لاحظته يعني منذ تولي هذا المنصب الانتقادات كانت على جميع مشاريع المديرية كتكوين كتربصات كاختيارات، يعني ما يهمش حنا على بالنا واش رانا نديروا وعلى كل نزيد ناكد لك حنا ثايقين في نفوسنا وان شاء الله الوقت هو اللي راح يكشف ان شاء الله النجاح تاعنا مستقبلا. حول التعيين يديسات بعض عطيت لا حول المشاريع تاع حول المشاريع معليش لو جاوبني نجاوبك على التعيين لانه كيف كان اختيار نتاع صابر، لانه اليوم صابر ما ننساش كانت عنده فتره في اقل من 17 سنه حتى ولو ما حققش نتائج، ولكن يعرف اللاعبين. حنا لانه كنا ديفون ليرجونس بور هاد لي U20 باش يتاهلوا الى كاس افريقيا، خممنا قلنا نجيب واحد اللي يعرف اللاعبين، وكذلك كانوا دورات تاع اتحاد شمال افريقيا زائد كاس العرب جيد اللي كذلك نقولوا كانوا النتائج متذبذبه، ولكن كان عندنا هذاك الامل انه راح ينجح في الاخير لانه يعرف اللاعبين ويعرف كذلك الخصوم تاعو، ولكن النتائج ما كانت مخيبه في اخر المطاف. كانت مخيبه ايضا باش ما نغطيوش الشمس بالغربال
حتى الظروف التنظيميه لهذه البطوله فيها وعليها. المنتخب المصري احسن المنتخبات في هذه الدوره، داروا له قضيه ما تعلق تاع الكوفيد هذه وكورونا. البطوله يعني شوف في هذا المجال، يعني حتى ولو ممكن المشاهد ماهوش عارف ظروف البطوله اللي جرت في تونس، ناكد لك ان كانت ظروف كارثيه، تنظيم كارثي. حتى نقول لك يعني زيد فيها من هذا المنبر الاتحاد الجزائري يقدم تقرير مفصل للفيفا والكاف بالنسبه الى هذا التنظيم، اضافه الى بعض الامور، يعني النزاهه ما كانش موجوده، لانه اليوم في ظل انسحاب المنتخب المصري كمدير فني للاتحاد الشمالي الافريقي طلبت تغيير نمط البطوله للحفاظ على نزاهه هذه البطوله. جيد. شيء اللي ما تقبلوه ما داروش، واليوم رانا في الجزائر وجولتين راه هيك بعد هذا بكل صراحه، هل سيتم تجديد الثقه في نفس الناخب ام في حديث عن اقالته بكل صراحه؟ والله صراحه هو ماهوش يعني موضوع الساعه، لانه احنا كما جرت العاده يعني فيه اجتماع تقييمي بعد اي دوره، راح نجتمع مع المدرب مع الرئيس وراح نشوفوا الايجابيات والسلبيات، ولكل مقام مقال. مراد وردي، المفارقه اليوم في الجزائر ما يتعلق بالمتابعين النشان الكروي من اسره اعلاميه، من جماهير، من نقاد، من معللين، من مدربين، نقولوا في الفئات الشبانيه ما لازمش نطالبوا بالنتائج، لازم نكونوا لاعبين للمنتخب الاول، وعند اي اخفاق او اقصاء تتعالى الاصوات مع الناس لاعبين في الفئات الشبانيه، في نقص في التكوين، في نقص في تعيين المدربين. تعليقك مرضي صحيح نحيوك مهما كان الحال، لان المتربصين كثيرون، واليوم ما كانش لي كريتير تاع شكون اللي لازم يكون مدرب، تالمو ما كانش لي كريتير، المتربصين عديدين. ولذا تسالت السي عامر جميل، قلت له شفيق عفوا نحيوه عامر جميل قاعد يخلي واسمع فينا. نعم سي شفيق، قلت له الا كان راح تنحيه وكذا معناتها يا لا طونت اللي لا باسكو ما كاينش لي كريتير. نشوف دير نتائج ولا معنا مثلا، ماشي بدون باش نزيد ولا نقص. انا لحقت لاعبين لحقوا دي جوار جديد، جابوا اوديه كودري لحقوا ليكيب ناسيونال ولكن ينحيوك علاش ينحيوك؟ انا مثلا نعاتب مثلا الفريق الوطني اقل من هذا الاخير نعاتبه. انا ما نخبيش عليك، انا نفتح الباب للجميع، بصح ما نفتحش الباب للدقائق الاخيره. انا اذا عندما نكون فريق نخسر به ولا نربح به. اليوم اذا كان نامن بالكوليكتيف سي با لا ديرنيير مينوت نزيد نجيب دي جوار من برا، لا خاطرش يقولوا يماركي لي بيوت ولا يماركي لي بيوت مع الكوليكتيف. بالك تشاطرني الامر شفيق. لا ولكن المشكل كذلك، اسمح لي، المشكل انا زين نقول لك حاجه، انا نقول لك ماهوش مشكل تاع مدرب، راهو مشكل تاع سياسه عامه للفئات الشبانيه. ما كان لا كنت نهضر راح تقولها كنت راح نقولها باللي الان فولي لي سي ترافاي لي ميور كما تقول لي اللي يجيو من هيه ils se font dans un collectif. Ils se font dans un collectif. Ils se font dans un collectif. Mais لا انت طرحت له السؤال اذا المدرب هذا راح يقعد ولا ما يتنحى. انا ما نعرفوش على كل حال، ما نعرفوش، نهضر درك على من برا. سي كالكان كي ترافاي سي ان جاني. Pour qu'une direction technique nationale elle fonctionne dans le temps, il faut qu'il y ait une stabilité des entraîneurs aussi. Que ce soit U17, U19, U20, faut qu'il y ait une stabilité en général. ما نهضرش انا على لا سيتواسيون هذه اللي كاينه هذه، مي لازم شويه نحافظوا على بحراره. سيحلل مراد وردي والسيد عامر شفيق المباراة الثلاث لهذا المنتخب، كيف ندخل الحرارة للاعبين في الفئات الشبانية؟ هذه بلو ديسكور، درك التدريبات، تكوين في الكلوب والتكوين في الاتحادية حاجة أخرى، ولي ماتش دون لا فيديراسيون. درك أنا يعني نشوف على برا هك سي جو بو با جوجي هذا الامر، ما نقدرش نجوجي الامر هذا مثلا عن طريق المدافع الدولي السابق. لا من حتى النصيحه الان تهضر على الروح سور اون ايكيب اللي وقت تبنات ليكيب هذه اللي نهضر لك عليها انا، وقت تبنات ليكيب هذه اسكو ليكيب لا يو دي ستاج انصامبل ثم نجم نقول نمد لك، بس درك انا ما عم بليش اذا لعبوا معهم مع بعض عامين شهرين
جي با سي دانفورماسيون باش نهضر. جيد. عامر شاف بكل صراحه، تقييمك لمباراه تونس، تقييمك لمباراه المغرب، تقييمك لمباراه ليبيا. قالوا بانه منتخب تائه فوق ارضيه الميدان، لا يلعب بحراره. كيف يقيم المدير الفني المسؤول الاول التقني لمردود اللاعبين او المنتخب في المباراه الثالث؟ شوف، ما نقدرش نعطيك تقييم شامل لانه راني نقول لك راح يكون في اجتماع، يعني راح ما نقدرش نسبق الاحداث. اكيد لانه حتى المدرب عنده كلام يقدر يقول هنا في الاجتماعات، ولكن انا نقول بغض النظر عن المقابله الاولى اللي جرات في ظروف يعني نقول جيده في ملعب جيد، اما الباقي كان في غير صالح المنتخب الوطني، لانه اليوم ماهوش من المعقول تلعب بطوله مثل هذه مؤهله الى كاس افريقيا، اللجنه التنظيميه هذه يحطك في ملعب ومن بعد غدا يغير لك الملعب، وفي اخر مطاف تلعب في ملعب ثالث. يعني حتى من جانب التحضير والمراد. وتسمح لي عفوا المقاطعه، لا احرجك، ولكن تبقى مسؤوليتي في هذا الكلام. ماذا كان يفعل الوفد اللي كان مع المنتخب الوطني؟ نتحدث عن المسؤول في الوفد عمر بهلول والامين العام محمد سعد، لانه المباراه الثانيه ضد المغرب كان من المفترض ان تلعب في المنزح وليس في ملعب الزويتن. ما الذي حدث؟ إن كان سوء التنظيم، لماذا لم يكن احتجاج؟ لماذا لم تكن هناك مطالبة في وسائل إعلامية، في مواقع التواصل الاجتماعي، في تلفزيون الباب؟ لماذا هذا السكوت؟ وبعد الهزيمة بعد الإخسار نتحدث ونقول بأن الظروف التنظيمية فعلت فعلتها، والتونسيين ربما الكولسة مع المغاربة أيضا فعلت فعلتها. هذا لا يخص عامر شفيق، بل يخص مسؤول الوفد على المنتخب الوطني لأقل من 20 سنة. عندك تعقيب؟ يعني تعقيب، لا كان في احتجاج كبير جدا من رئيس الوفد، كان في احتجاج، وحتى الامين العام اللي قلت قدم تقرير مفصل للفيفا على على التصرفات. اني قلت لك اليوم المنظمين احتجوا بالكاف، لانه يقول قوانين الكاف ما تسمحش وما تسمحش. حتى الطقس اللي كان ممكن مؤثر على الميادين، لانه احنا شفنا الميادين كانت يعني ميادين كارثيه. يعني كنا نقول الظروف ما كانتش في صالح عرضنا لمؤامره مع المنتخب المصري بكل صراحه. العلم لله، هذا شوف، لانه الفريق المصري يعني بكل كان يعني في معنا في نفس الفندق، لانه من الغلطات اللي داروهم المنظمين في نفس الفندق. ومن بعد التحاليل 18 حاله ايجابيه. السؤال مهم لكل فئه شبانيه اللي تنظر لهذا البرنامج او المدربين تاع الفئه الشبانيه، من الاقسام السفلى الى القسم الاول. متى ستنطلق بطولة هذه الأقسام؟ في حديث على مستوى المدير الفنية لإعادة هذه البطولة للواجهة؟ شوف، احنا في المدير الفني رانا موجدين كل السيناريوهات، ولكن هذا يتعلق بالضوء الأخضر. الضوء الأخضر من طرف القرار تاع وزارة الشباب والرياضة والمصالح. طبعا لولا لا تلعب هذه البطولة تاع الفئات الشبانية، هل سيكون لها تأثير على مردود اللاعبين تاع اليو 15 يو 17 يو 19 بالطبع راك فيه اليوم فيه. اسمح لي حديث كول كبير، بصح راك فيه لي جون هذو من وقتها ما لعبوش. مشكل يعني، بس احنا في وضعيه صعيبه الناس كل مع المرض وكلش، بصح كي تشوف لي جون اثر عليه. مشكله الاجازات، انه تاع لاعبين دوليين حرموا من اجازه الكاف الاخيره اللي نظمتوها طبعا بالتنسيق مع الكاف. ماذا يمكن ان يقول عامر شفيق؟ هل بالفعل تم اقصاء لاعبين دوليين ام فيه قائمه راح كل واحد راح يجي الدور تاعو بكل صراحه؟ هي فرصه اليوم. والله تكلمنا كثير على هذا الموضوع. معليش هي فرصه سي عامر شفيق. انا ناكد لك، شوف، من هذا المنبر يعني المدير الفني راه يدير في كل ما يسعى باش يكون تربصات تاع الكاف، لانه اعاده بث هذه التربصات كان اتباع دفتر شروط الكاف، لانه ان شاء الله الاسبوع القادم حتكون فيه يكون الدوره الثانيه لهذه التربصات، وراح يكون فيه قدوم مفتش معتمد لدى الكاف باش يدير التقرير تاعو، باش من بعد تكون عندنا الحريه في تنظيم اي تربص، على غرار كذلك التربص نتاع الدوليين اللي كثر فيه الكلام واتهامات باطله. ومن هذا المنبر نتحدى اي واحد يجيب دليل واحد انه المدير الفني قصات هذا اللاعبين، والا نحات الاسماء من عند الكاف. العكس، وراح نثبتوا في حصه اخرى بالوثائق الشيء اللي عملناه بالنسبه لهذا اللاعبين. يعني الاتهامات الباطله هذه نرجوهم من هذا المنبر انه يتوقفوا من الكلام الزائد. والفرصه ستكون للجميع ان شاء الله. الفرصه ستكون للجميع. مراد وردي، حتى نغلق الملف المتعلق بالفئات الشبانيه بالمنتخب الوطني، لماذا اليوم نطالب بالنتائج
ويتم يعني تحميل المسؤولية الأكبر للمدرب الصابر بأنه مدرب فشل في مهمته، عوض أن نتحدث اليوم بالفعل أن الظروف لم تساعد لهذا المنتخب ولا هذا الناخب. أنا لست مدافعا، ولكن ظروف استثنائية يا مراد يا ورد. ولكن لا، لماذا لا نتعلم؟ لماذا لا نتعلم الإخفاقات المتتالية؟ ماهوش اليوم، ماهوش وليدة اليوم. وأنني قبيلة بديت المحاضرة تاعك والمقدمة قلت باللي أنا استقلت في 91. استقلت لأن ما فيهش استقرار وما فيهش عمل طويل المدى. بس نعاود نرجع برك في الإخفاق من الناحية التقنية. المقابلات الثلاثة أنا نظن الكاو كان مع ليبي والكاو كان مع الفريق تاع المغرب، كانوا كاو دوبو كملت عليهم فريق ليبيا، لأن المقابلة الأولى ضد تونس تعادل كان يرضي بالك الطرفين، ثم مقابلة أخرى نظن كان فيه ضغط كبير في هذا اللقاء، نظن بالك خرجوا نوعا ما من الإطار، ثم جات مقابلة كانت تعتبر بين قوسين سهلة للمنتخب الوطني، ولكن تأثير مقابلة المغرب هو اللي خلى الفريق يزيد ينهزم ضد ليبيا. جيد مراد وردي، نعود لك عن طريق كأسئلة أخيرة خفيفة قبل نعود لعمر شفيق وأيضا لمراد وردي. لما جيت للجزائر كمدير رياضي اتحاد العاصمة، بعض الأطراف تحدثت بأن لكم طموح أو لك طموح للترشح لرئاسة الفاف، هل تؤكد هذا الخبر؟ وهل تفكر بالفعل في يوم من الأيام ستكون رئيس الاتحادية الجزائرية لكرة القدم بكل صراحة؟ يعني اليوم ماهوش هذا هو الموضوع. معليش، هي أسئلة لازمنا نستغلها، لأنه على بالي كل شخص يكون عنده طموح في حياته، يعني الواحد ما يخدمش. بصح أنا كي جيت الاتحاد الجزائري أكيد أنك كنت تفكر، جيت باش نخدم مشروع تاعي مع اتحاد العاصمة. والآن زيد نأكد للأنصار باللي ما كنتش انا ناوي نروح ونخلي لو كلوب في الوضعيه هذه على لافون ديرنيير ولا لا 16 ميم با نشوفوا تالمون في على بالهم بهذا الشيء، ما نشوفوش لو كلاسمون. درك هذه الحاجه اللي تهمني انا الان، نخرجوا من الوضعيه هذه. لا تفكر بعد لي زامبيسيون، كل واحد عنده دي زامبيسيون في حياته، كل واحد عنده دي زامبيسيون في حياته. بصح mon ambition quelle qu'elle soit, elle passe par la réussite ici inchallah, et j'espère vraiment réussir à l'USMA إن شاء الله. طبعا سؤال آخر متعلق، بعض الأطراف تحدثت قالوا بأنه محيط عنتر يحيى اللي راهو يدور به هو السبب خارج اتحاد العاصمة، هو سبب اليوم فيما يحدث لعنتر يحيى. ما هو ردكم حول هذه الأشياء؟ يعني المحيط سي لونفيرونمون، العباد يدوروا معك يعني خارج لونتوراج تاع اتحاد العاصمة. بصح أنا بلا اتحاد العاصمة ما عندي وين ندور. هذه الحاجة اللي بغيت نفهمها أنا. واش ترد بس ما دور تاعك؟ فهمني وين ندور انا. أكيد. بلا البيرو تاعي، راح تسمع بلا البيرو تاعي نعطيو لك واحد. بصح انا كاين حاجه، انا من كي يعود راجل معايا راجل ما نسخرش اللور. بارك الله فيك. كاينين الناس انا يخدموا معايا كيما انسان، كيما الان الناس طاحت عليه حمو بالاحمر، صح، حيوه بالمناسبه طاحت عليه. انا الانسان راجل، وكان راجل معايا نوقف معاه. بارك الله فيك. وشفت منه غير الخير في خدمته في يوميا. جيد. سي با باسكو الناس طايحه عليه كنا تعطيله ظهرك. درك لا مانيش ما تربيتش كيما هكا. درك بابا يشوف ليميسيون ويشوف بلي ما ربانيش كيما هكا. انا على جال هذه يقول لك المحيط كيما الناس اللي يقول لك جوار يبرون 300,000 يورو، جوار يبرون 100,000 يورو. كذب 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 كذب. وربي ان شاء الله هذوم الناس يتكشفوا على المصلحيه تاعهم. انا واش يهمني اليوم ان الانصار يشوفوا باللي ان شاء الله باغيين ننجحوا مع اليسمى ونخرجوا من الازمه هذه اللي نخمم عليها يوميا. عنتر يحيى هو عنتر يحيى الرجل كلاعب وحتى كمسير الذي نتذكره طبعا في ملحمة أم الدرمان طبعا بعد التأهل التاريخي. تحية لحمو بالأحمر، تحية لرفيق بوكرشة، خلية الإعلام باتحاد العاصمة على العمل الكبير اللي راهم يقوموا به حول أو مع فريق اتحاد العاصمة. كلمتك لأنصار اتحاد العاصمة ماذا يمكن يقول عن طريقها في ختام هذا العدد؟ ونشكرك جزيلا لاختيار هذا البرنامج. وليد رئيسي على بالي بلي هبلك عملت لك ماركاج كبير باش تكون اليوم ضيفي. لا مديت له كلمه، شكرا. كلمه عندها يعني في الميزان. واش نقول للانصار؟ قلتها قبل، نفهم انا الغضب تاعهم.
راك تعود مناصر تاع اتحاد العاصمه وموالف تكون في لي برومي رول وتلقى روحك جات شركه وجاو دي ريكروتمون تلقى روحك الاخر من حقك تغضب. جيد. من حقك تغضب. وانا قلت عندي غلطات في بعض دون سيغتان شوز وما رحتش باسكو باغي ان شاء الله نصلحهم وباغي نصلحهم ونعاودوا للنتائج المليحه. جيد، شكرا لك عامر شفيق. ايضا سعدت بلقائك ايضا والحديث معك كان رائع وممتع. رفقه مراد وردي وعن طريقها تعتبر هذه من بين احسن الحصص اللي قدمتها انا شخصيا في قناه البلاد في برنامج احكي بالون. في الختام كخلاصه القول، ماذا يمكن ان يقول المدير الفني الوطني حول المشروع وحول تحديد الاهداف على المدى المتوسط والطويل بحول الله؟ هو المشروع متواصل وان شاء الله راهو في البدايه تاعو، لانه اليوم اني كما قلت في السابق عام وعام كوفيد اللي شويه بس هذا داكش ظروف ثانيه عامر ممكن، ولكن احنا قلت ما نفشلوش وراح نكملوا للامام. وحتى نزيد ناكد لك انه حتى المنتخبات هذو الوطنيه اللي ان شاء الله رانا نعتنيو بهم، ونزيد نتمنى ان شاء الله التاهل الى فريق اللي اقل من 17 سنه. محمد لاصات نحاول بالمناسبه محمد لاصات لانه عنده مواجهه وديتين مع السنغال، نذكر 2 ماتش اميكو الحمد لله. قدرنا نوجدوا مقابلتين وديتين مع السنغال يوم 27 و 29، وان شاء الله نتمنى لهم التوفيق في البطوله التاهيليه في شهر جانفي. شكرا لك مراد وردي، كنت سعيد بتواجدك معي. أنا كذلك سعيد عندما أكون معك، وسعيد بعنتر يحيى وبعامر شفيق. أنا نظن على اتحاد العاصمة وعلى مسؤولي اتحاد العاصمة إذا كان نقدر نعطي كما يقول لك راي حذاري من المتربصين ويخليوا الناس تعمل. أنا آمن بالعمل طويل المدى والعمل اللي مبلانيفي. النتائج هذه الفوريه هذه ما تديش بعيد، اليوم تنجز غدوه 20 سنه ومن بعد تحوس على انجاز اخر. انا نظن رانا في بدايه المشوار، اتحاد العاصمه في بدايه المشوار. نظن العمل الجاد هو العمل المستمر والاستقرار داخل الاداره ولا داخل الطاقم الفني. شكرا لك مراد وردي، شكرا لك سيد عامر شفيق، شكرا لك عن طريق. عندك اضافه عن طريق بتقول كاش كلمه؟ شكرا ما كان والو. شكرا. نحن ايضا نشكرك ايضا لتلبيه الدعوه. تحيه لوليد رئيسي، طبعا دار ماركاج على عن طريقها باش يكون ضيفنا يقوم بعمل كبير. وليد حمداد ايضا قام ايضا بعمل كبير ما يتعلق باستضافه عن طريقها وبكل الضيوف. طبعا المدير الاخبار نجيب بليله، المخرج غلاز ومؤمن، وايضا تحيه لشافاي بن يوسف المكلف بالعتاد مع نادي شباب الوزداد، نقولوا له عيد ميلاد سعيد. شاش مخلوف ايضا نقولوا له عيد ميلاد سعيد. وايضا علوي طبعا مناصرا لنادي وفاق اسطيف. تحيه لنجيب بليله مخرج هذا العدد، المصورين والتقنيين. نلتقي يوم الاثنين في عدد جديد من برنامج احكي بالون بضيوف جدد وبمواضيع جديده. نصنع التميز دائما من خلال برنامج احكي بالون. ليله سعيده.